ما هو سر تظهرين منذ بداية حديثك بروفيسور زروال بأنك شخصية متواضعة وهادئة، فما هو سر هذا التواضع؟ احنا في بعض الأحيان الناس عندهم فكرة مسبقة حول المسؤولين في المستشفيات وكذا، يقول لك ما يتحدثش معنا، بين قوسين ما يديهاش فينا، فما هو سر هذا التواضع بروفيسور زروال؟ ما انا جاب لي ربي ما كان حتى سر. لازم نفهموا حاجه. واش لازمنا نفهموا؟ وين راه الفرق بيني وبين هذاك الانسان؟ انا راني رئيس المصلحه. ما هو دور رئيس المصلحه؟ est-ce que قالوا لنا كي تكون رئيس المصلحه معناها تكوني تعيطي وتشنفي وما تهضريش مع الناس؟ لا، contraire، لازمنا حنا اللي نسمعوا ونعلموا هاد الصغار يسمعوا ويهضروا. انا ما نقدرش كي يجيني اب الطفل حب يكون مدير، حب يكون واش يكون، كيف كيف on est rien. قد ما تتعلم قد ما تفهم بلي ما رانا ما كانش ما رانا والو، قد ما نزيدوا العلم. Au contraire، اللي ما يعرفش هذاك الجاهل peut-être يزيد، ما حنا كل نهار وكل نهار نفهموا باللي ما رانا نعرفوا والو. قد ما تتعلم تفهم باللي y a des beaucoup de choses اللي راهم ناقصيننا. اش داني انا نطلع للسما؟ انت راك résident، هذا راهو فرملي، هذه راهي طبيبه وانا راني استاذه. وين راه الفرق بيناتنا؟ C'est des titres, point à la ligne. انا الوالد تاعي الله يرحمه الله يرحمه قال لك عمرك لا خاطر peut-être تربيت في بيئه نتاع الدين et cetera، ما نمسوش الاخر، ما نجرحش الاخر، خاطر كي نجرح كي نهضر كلمه زياده راني راح نجرحك، كي نجرحك انا راني انا تجرحت ونطلب السماح. Je sais dire pardon, je sais demander pardon كي نغلط. C'est ce qu'il faut, c'est ce qu'il faut. Ça sert à rien, on n'est rien sur terre. ما رانا والو. هاني درك معاكم، من بعد مانيش عارفه ولا نكون ولا ما نكونش. كلنا. وان شاء الله يا ربي ما نغلطوش، وان شاء الله اللي غلطنا معهم يسامحونا. استمتعنا معك من الناحية العلمية ومن الناحية الإنسانية والأخلاقية كذلك. أشكرك جزيل الشكر.